لا يمكن لهذا الحساب استخدام واتساب. وعندك هنا طبعا تسجيل رقم جديد. لو رقمك بيظهر كده تابع معايا الشرح خطوة بخطوة عشان أعلمك ازاي تفك رقمك وكل أنواع الحظر. فتابع معايا الشرح من البداية للنهاية ويلا بينا. السلام عليكم احلى ناس في الدنيا. النهارده يا عزيزي جايب لك حلقه وهي بالطبع بقى ايه ولا اي حلقه، يعني حلقه النهارده يا عزيزي حلقه طرش من الاخر. بس قبل ما ابدا الفيديو بقى على خيرة الله عايزك لا تنسى اللايك الشارخ الفايح السايح النايح، ولو انت لسه جديد وما اشتركتش في القناه انزل اشترك بقى واعمل الجرس على الكل. يلا بينا نبدا بقى الفيديو على خيرة الله وزيع يا ابن والدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة هنشرح عن أسهل طريقة لفك أي رقم. تمام، كل اللي عليك إنك تكون مركز معايا من الشرح من البداية للنهاية، وما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل فكرة جديدة. ويلا بينا على الشرح يا صديقي. تمام، مبدئيا هنا ده رقم محظور اهوت. طب تمام، ده محظور مشدد لا يتبع نشاط حديث على هذا الحساب شروط خدمتنا. وعندك كده طبعا تسجيل رقم جديد اللي هو ايه محظور مشدد. وعندك كده طبعا مفيش طلب مراجعة، انت متعرفش تعمل طلب مراجعة غير متاح الآن. تمام، خليك بقى انت متابع معايا الشرح خطوة بخطوة عشان اعلمك ازاي تفك رقمك اللي هو المحظور المشدد ده. هنبدأ كده اول حاجة. تمام، ده الكود اللي احنا هنفك بيه النهاردة. عندك هنا اول حاجة هنا اللي هو الموضوع الجيميلات، وعندك هنا الموضوع، وعندك هنا طبعا الرسالة، وعندك هنا طبعا اللي هو الرد. تمام، طب بس ديك هتبدأ مثلا ان انت تحدد اي جيميل كده او تحدد الجيميلات كلها نسخ، وبعد كده هتحدد اللي هو الموضوع ده برضو كده نسخ. بعد كده تبدأ ان انت تحدد الرسالة الالكترونية دي كده كلها كده زي ما انت شايف بنفس الشكل اللي انا بعمله كده، لحد اللي هي كلمة ال FALSC دي سي، لحد اللي هي كلمة قبل الرد دي. هتقوم واخد كل ده نسخ. تمام، وبعد كده تروح داخل على الجيميل. تمام كده يا صديقي، وبعد كده هتعمل اللي هي كلمة إنشاء دي اللي تحت على يدك الشمال، وبعد كده تعمل إلى، وبعدها طبعا نحط اللي هو ده، بعد كده تعمل الموضوع، بعد كده طبعا هحط الموضوع اللي هو الموضوع ده هو كده، وبعد كده تحط الرسالة الإلكترونية اللي هي دي. تمام كده يا صديقي. تمام، هي دي الثغرة اللي كل المجال بيفك بيها قسما بالله. أنا معرفش أساسا، أنا لسه شاريها من كام يوم يعني، وهي دي اللي إيه اللي هو بيفك بيها. وبعد ما تعمل كل ده هتبدأ إن أنت تضغط على اللي هي كلمة إرسال اللي فوق دي، وهتبعت. طبعا كده أنت بعت للدعم. لازم أن يكون معاك أقل حاجة 4 أو 5 جيميلات. هتعمل إنشاء تاني، وبعد كده طبعا هتغير الجيميل وتعمل برضو نفس الخطوات. تمام، بعدها هتحط هنا الدعم، وعندك هنا هتحط طبعا الموضوع، وعندك هنا طبعا اللي هي الرسالة الإلكترونية، وتعمل برضو إرسال. طبعا هتعمل كده من 4 أو 5 جيميلات. تمام، طب يا صديقي الكود ده انت هتلاقيه مضغوط بملف. تمام، هتلاقيه مضغوط في ملف. الملف ده هيكون مضغوط بباسورد مكون من 4 أرقام. أنا هقولهم لك رقمين في رقمين، وأول رقمين اللي هما يكونوا 90. أول رقمين من الباسورد بتاع الملف هيكون 90. هتبدأ طبعا إن أنت تستنى الرد بتاع الشركة لحد ما يرد عليك. طب يا صديقي زي ما انت شايف بنفس الشكل ده كده، هتبدأ طبعا إن احنا نرجع للكود كده. تمام، وتاخد اللي هي اللي تحت دي اللي هي الكلام الأخير ده كله كده نسخ. تمام، وهنبدأ طبعا إن احنا ندخل كده. تبدأ انت بعد ما تبعت كده تبدأ ان انت تنزل هنا على الرد على الكل، وطبعا هتحط اللي انت خدته كده وتكتب رقمك بقى هنا. تمام، انت بقى لو رقمك مثلا اللي هي رمز الدولة بتاعك 20، هتكتب بقى الرقم كده. تمام، وبعد كده تقفل اللي هو القوس ده. تمام كده يا صديقي، وبعد كده تضغط على اللي هي الكلمة اللي فوق دي اللي هي ارسال دي كده. وطبعا هتستنى من 6 ساعات ل24 ساعة، وان شاء الله ان شاء الله رقمك هيتفك. وخد اخر جزء من باسورد الملف يا صديقي اللي هو هيكون 40. اخر جزء من باسورد الملف هيكون 40. وبس كده يا صديقي، اتمنى الفيديو يكون عجبك، وما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. اشوفك الفيديو الجاي يا قمر. سلام.